السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. النهاردة يا جماعة إن شاء الله هنتكلم عن إمكانيات الكمبيوتر اللي حضرتك محتاجها عشان تدخل تتعلم برمجة. كتير جدا بيجيلي السؤال ده، حد يقول لي أنا عايز أجيب إمكانيات كمبيوتر كويسة عشان تساعدني أتعلم برمجة، وبيقعد فترة طويلة ما بيشتريش وبيخاف علشان ما يجيبش جهاز يطلع إمكانياته تعبانة ويتصدم وما يتعلمش. عايز أقولك إن في العصر اللي إحنا فيه ده صدقني مش هتصدم، والإمكانيات مناسبة، وهديلك النصايح والخطوات وكل ما تحتاجه عشان تبدأ تجيب كمبيوتر وتبدأ تتعلم. في بداية حياتك هتبدأ تلاقي إن البرمجة طبعا ليها تفرعات. اخترنا من التفرعات دي مثلا الويب ديفلوبمنت أو الابليكيشن ديفلوبمنت. في الويب ديفلوبمنت والابليكيشن ديفلوبمنت هنا أنت مش محتاج أبدا جهاز إمكانياته عالية. اللي محتاج الامكانيات العاليه دي الناس اللي شغاله في الجيم ديفلوبمنت، في الجرافيك ديزاين، في الفيديو اديتنج والريندرنج، والحاجات اللي بتحتاج جهاز قوي عشان بيتفحت شغل فعلا. لكن احنا لو جينا سالنا حد على البرمجه هيقول لك ان هي عباره عن editing text files. انت فعلا بتedit تكست فايل، بنفتح ملف تكست ونكتب فيه الكود بتاعنا ونعمل له رن، وبعد ما نخلص بيبقى عندنا مجموعه من التكست دي اللي بتكون الابلكيشن او الويب سايت بتاعنا. يعني انت فعلا عندك مجموعه من التكست فايلز، مش زي شغل الجيم ديفلوبمنت والجرافيك والريندرنج والحاجات التقيله جدا دي، فبالتالي مش محتاج نفس الجهاز القوي اللي هم محتاجينه. جميل. في بدايه حياتك انت فعلا بتedit تكست فايلز، بس بعد كده الموضوع بيتطور. لما تبدا تدخل في مشاريع متقدمه advanced projects هتبدا تلاقي ان انت عندك فايلز كتيره جدا مفتوحه وشغال عليها، عندك باكجز بتساعدك، مكتبات كده بتساعدك في الشغل، وتولز مفتوحه بتساعدك في الشغل، وبتعمل بيلد وتست وكل الكلام ده للمشروع. بالتالي ده محتاج جهاز اقوى شويه من اللي انت بدات بيه حياتك. عايز اقولك ان في خبر حلو في الموضوع، انك ان شاء الله لما توصل للمرحله دي هيكون معاك الفلوس اللي تجيب جهاز قوي واقوى من اللي انت محتاجه كمان. لكن في بدايه حياتك انت مش محتاج الجهاز ده. تعالوا بقى نتكلم في امكانيات محدده عشان الموضوع ما يبقاش نقاش كده وخلاص. انت قبل ما تدور على امكانيات الجهاز انت محتاج يكون عندك نظام تشغيل حديث زي الويندوز 10 مثلا لحد وقت تسجيل الفيديو ده طبعا. ليه انا بدور على النظام بتاع التشغيل قبل الامكانيات؟ هو عموما نظام التشغيل هو اللي بيحكم الامكانيات. يعني لو عندك امكانيات عالية بتنزل اخر اصدار من الويندوز عادي جدا، علشان في بعض البرمجيات اللي هتقابلها مش هترضى تتحدث، او في برمجيات مش هتقدر تشتغل عليها لو ما عندكش النظام الحديث ده. خلينا نقول ان انت اخترت مسار زي البايثون وعايز تعمل تطبيقات بلغة بايثون، وجيت عند اصدار معين وقال لك انه محتاج ويندوز 10، وحضرتك عندك في الجهاز بتاعك ويندوز 7 او ويندوز 8.1. بالتالي انت هنا مش هتقدر تشتغل على البرمجيات دي لانها محتاجة النظام الاحدث، ولو جيت تحدث للنظام الاحدث هيقول لك ان انا ما اقدرش احدث عشان امكانيات الجهاز مش هتساعدني. فانا من الاول بدور على جهاز عليه ويندوز 10 عشان اشتغل عليه ويكون الى حد ما الجهاز شغال كويس، وابدا حياتي واتوكل على الله وما عنديش مشكله. نيجي بقى للسعر وللامكانيات المتاحه. ممكن تجيب جهاز كور اي 3، كور اي 5، ولو زودت البادجت شويه تجيب جهاز كور اي 7. وكل ما تزود كل ما تتبسط، وكل ما الجهاز يسعفك اكتر ويساعدك اكتر. احب اقول لك ان في اجهزه ب 2500 جنيه وب 3000 وب 4000، وكل ما تزود الجهاز امكانياته بتزيد اكتر. بص كده معايا، بص على الجهاز ده جهاز اسمه اوبتيبلكس ديل، والجهاز ثمنه 4000 جنيه وعليه ويندوز 10. ودي اهم حاجه انا كنت محتاج اوريها لك. محتاج بس شاشه ويبقى انت عندك الجهاز كامل وكل حاجه. عندي نصيحه بس اخويه ممكن تاخد بيها وممكن تنساها خالص. لو انت واحد من الناس اللي هتذاكر في البيت ومش هتخرج مفيش داعي تجيب لابتوب. نفس الامكانيات دي في لابتوب هتبقى اغلى، بالتالي تجيب جهاز ديسكتوب ويكون امكانياته اعلى شويه مادام معاك الفلوس اللي تجيب بيها اللابتوب. الناس اللي بتاخد اللابتوب او بتشتغل بيه اللي هي بتخرج بيه بره بيتها، بيروح بيه الشغل، بيروح بيه مكان يذاكر فيه مع اصحابه، فتمام ما عنديش مشكله في ده. لكن لو انت فعلا مش هتخرج من البيت مفيش داعي يبقى معاك لابتوب خالص. خليه جهاز ديسكتوب في بيتك اتعلم عليه لانه اقوى من اللابتوب في حالات كتير جدا. انا عندي اكتر من لابتوب عليهم التراب من كتر ما انا ما بحبش اشتغل عليهم، وبطلت قصه ان انا اخد اللابتوب معايا واخرج بيه. ده رايي الشخصي، مش محتاج ان انت تقتنع بيه ولا حتى تعمل بيه، يمكن ما يعجبكش، يعني انا حبيت اقوله لك لعل وعسى ينفعك. كده عرفنا الامكانيات المتاحه وعرفنا نجيبها منين. عندك امازون، عندك لو انت موجود في مصر عندك مولات كتير جدا، البستان، سوق العصر، حاجات كتير ممكن تروح تشوف الاجهزه الاوريجينال استيراد الخارج.
وفي حاجات مستعمله بسعر كمان اقل من اللي انا حاططه لك، وتجرب جهازك عليه ويندوز 10 وامكانياته لذيذه، تشتغل عليه تشوفه توكل على الله وتجيبه وتبدا تتعلم برمجه. اخر حاجه عشان ما تبقاش واخد الكلام مني لوحدي، هتبص على التعليق الموجود على الشاشه، هتلاقي اكتر من شخص بيقول لك انك عشان تتعلم برمجه مش محتاج هاي بادجت بي سي او جهاز قوي. يا رب يا جماعه اكون قدرت اجاوب على السؤال عشان نكون جاهزين ونتوكل على الله ونبطل تضييع وقت. نشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو تاني، والسلام عليكم.